سلام تعنا هبلي كم يصنعكم خبركم تملكتنا نساعة زيز مرزنا يوم حاضرت زيناتنا باخم كنبلينا سناي مكتل أما أخلاي بيت فردي كتما مقالة شوعة كفلة كتمان توقاريزو زصنحة قلقالوت بقلطفن مجمار أمر رددا تبصحو قبل علت أكلات فتحن داينتن زقاتم زلونا يوحسنا تصقامات جيزياو ممحدار تقراي بزلاقنة المفتاح كم زسرح أردئو بريزيدنت جيزياو ممحدار تقراي تعدس ورده قنبت 10 عامة مرت مثل علوت أمرار حقت كالات فتحن داينتن أب سرعات داينت دايانون أخبر تحقن بزعبا زنس ألالوان ايدحن النسقات عمل كيتهم زرزر مخكر أكايدوم أفتو مخكر استرخو بريزيدنت العلواي بيت فرد تقراي آيتا منقستو تخلاين حلاف بيرو فتحي آيتا حدش تسفن أبا كالات فتح تقراي بحافشها أما أخلاي بيت فرد ختما مقالة دما بفلاي بزعبا زنس ألالوان ايدحن النسقات بزملكة زرزر مبرهز قربون تخون جيزياو ممحدار تقراي قبل علة كالات فتحن داينتنا قاطي مزولو تساقم مفتاح بالعل تخرت كسر حتيتو بريزيدنت تعدس ورده بوغنم اتتفتيرو زولو تساقم بزلاقنت بمفتاح دحنتن أمرار حان سوميان أبيات فردي محاور فتحن بزت تأمام من أقبا وحسن مقبارن تحتاتنت نمرققاتن مثل علواي بيت فرد تقراي بيرو فتحن بحابر بالعل تخرت كم زسرح مقلاتهم بيت صحفة بريزيدنت حبيرو بزبيلون اتناي دحنا السقات مس ملكتو أكالات بمرددا بوسن ملكعو مفتح لسلس تقمت ألو كاب 21 قنبت جميرو سرع قلقالوت كم زهب بيت صحفة بريزيدنت حبيرو عسرا قنبت هزب تقراين الزمنات يوصح زنبرة درباون بهراون وطعا بزخفلو مرير ناي 10 عامت تاقادلو حراز وصولو يقبل بيرو قدايات كومونيكيشن تقراي قليتو إذا خمزيلون دهالو هزب تقراي بسألاتي وصح زنبرة حسار مكرا ناب جونوسايد كب زوالو مخانون نحسبنا تقراي حزز زلاتلو تقانا فقزب ونا تردئنا استبتاتنا عاقمنا حادنتنا نأكبلو تصدتنا سلامنا إنو حسلو كخوني كبايلو بتوساخ بكينا استبتاتنا استمزابلن هزبنا نعمربتو إن ملسلو لعلو حق منقستي قزعتنا نزخبرلو وعلى بريتوريا بزي تشرارف من قدن فتسملو سرح بمسرح يبل بيرو قدايات كومونيكيشن مبل 34 عام صخر عسرا قنبت عمل كيتو أفضل مقلتي حوحت سممعنة بريتوريا بملؤنة كتكبر كم تسرح بمغنيات مبل 34 عامت عوت عسرا قنبت أفضل صوتو مقلتي أفليطا اتمقلتي سممع بريتوريا بملؤنة كتكبر كم تسرحن حزونة تنتات يقصل كم زلو بمحبار بحيل استقبت أمريت تقراي كملس سقاين موتن أب تحت وررت زنبر حزب خبقع بتأميتن حمامن زهالقو زلو تمزابلتن تسددوا وقناتن نامربتهم كملسون تصويعا على ملخاو مدرادرتي منقستاتن تكالاتن هون سممع بريتوريا بملؤنة تتكبيرو سقاي حزب تقراي كبقع تاريخا وحلافنتهم كفتصمو حبيرا مبل 34 عامت زخري عسرا قنبت كبرتاتن قالسن عوت عسرا قنبت نموحس لو آلاونتنا بزبل مري حساب أب كتما عدقرات زتا تساليتو تساتفتي تزتا خمزبلو طلعتي تدقاقامي أب لعلي حزب تقراي جاف النافتصمو نمنتاي حدقات نمرز طقم حزبي بمرسع نخبدوم زحدرو وقنات كحتتو زي قبر نتقالاساي نمنتاي كبر زي وهابو زبلون قالوت حتوتاتن قريبهم بزملكتهم أكالات دما مبلاشن مبرهن تواهبواميو أفتزته نبارات تقادلتي سدرا سوات محبر تقادلتي تمزابلت وقنات محبر مناسين دك إنسيون صراحتنياتات منقستن ولك أتكالاتن كالوت كفالات حبرة السبن تارخيبهم كم تصاب حابريتان ركبن كتما عدقرات وكلتي لقستن أقار هاقراتن أما أخل ديموبلايزيشن عد براخ زلو كيدي داقمة زنبرا وي ديموبلايزيشن عدت أكايدوم نتم عدتنياتات مريحهم زمتو أب بروغرام لمعات ود بحبرات هاقرات دايركتر DDR مستر باسل ماسي بروغرام DDR إثيوبيا زحقزو 10 حدا هاقراتن لقست تكالاتن كم زلو قليزوم
ኣብቲ ዑደት ዝተሳተፉ ወከልቲ ሃገራት ካናዳ፣ ኣሜሪካ፣ እንግሊዝ፣ ጃፓን፣ ስዊድን፣ ፊንላንድ፣ ዴንማርክን ሕብረት ኣውሮፓን ነቲ ምንቅስቃስ ከም ዝተዓዘቡ ሓቢሮም ኣብ ትግራይ ዝካየድ ዘሎ መስርሕ ዲዲአር ብመንግስታት ኢትዮጵያን ትግራይን ብምትሕባር ለገስቲ ሃገራትን ይካየድ ምህላውን ብዝተዋደደ መንገዲ ቅጽል ከም ዘሎን ሚስተር ባስል ኣብሪሆም ኣተሓባሪ ማእኸል ዲሞቢላይዜሽን ዓዲ ብራኸ ኣይተ ኣሳየ ገብረ መድህን ብግድኦም እቲ ማእኸል ስራሕ ካብ ዝጅምር ካብ 20 ሚያዝያ 2017 ዓ.ም ጀሚሩ በብመዓልቱ 200 ሰልጠንቲ ብምቕባል ስርሑ ብዝተዋደደ መንገዲ የካየድ ምህላው ኣመልኪቶም ብዶክተር ሃይሉ ሃፍቱ ዝተጻሕፈት ኣኽሱም ጩራ ምዕባለ ኣፍሪካ ዘርእስታ መጽሓፍ ተመሪቓ እታ መጽሓፍ 10 ምዕራፋትን 263 ገጽን ዝሓዘት እንትትኾን ምርምር መበቆላዊ ስልጣን ኣኽሱም እትዘንቱ ምዃና ጸሓፍን ደራስን እታ መጽሓፍ ዶክተር ሃይሉ ሃፍቱ ገሊጾም ጸሓፍን ደራስን ዶክተር ሃይሉ ኣብ ዕቤት ቋንቋን ባህልን ትግርኛ ናይ ባዕሎም ኣበርክቶ ዝገበሩ በዓል ጸጋ ዕድመ እንትኾኑ ኣብ ዝተፈላለዩ ላዕለዎት ትካላት ትምህርቲ ላዕለዎት ትካላት ትምህርቲ ብመምህርነት ኣብ እዋን ግዜ መሪሕነት ኣይተገብሩ ኣስራት ድማ ሓላፊ ቢሮ ባህልን ስፖርትን ኮይኖም ከም ዝሰርሑን ቲቢኤስ ቲቪ ኣብ ዘዳለዎ መድረኽ ክብርን ሞሳን ተገሊጹ እዩ ነቲ መድረኽ ዘሰናደአ ቴሌቪዥን ቲቢኤስ ኣብ ትግራይ ኣብ ዝተፈላለዩ ዓውድታት ስራሕ ንትግራይ ካብ ወለድ ናብ ወለዶ ዝመሓላለፍ ስራሕቲ ንዝፈጸሙ ተጋሩ ክብሪ መሃብ ይግብኦም ብዝብል ሓሳብ ነቲ መድረኽ ክብርን ሞሳን ከም ዘዳለዎ ድማ ኣመራርሓ እቲ ትካል ጋዜጠኛ ኣቤል ጉዕሽ ተዛሪቡ ከም ጸብጻብ ገነት ካሕሳይ ንለውጢ ክሌማ ስዒቡ ብካንሰር ጡብን ማህፀንን ዝስዕብ ሓደጋ ሞት ኣብ ዘተሓሳስብ ደረጃ ከም ዝበፅሐ ዩኒቨርሲቲ ኣሜሪካ ኣብ ካይሮ ዕላው ገይሩ ለውጢ ክሌማ ሞት ደቂ ኣንስትዮ ማእኸላይ ምብራቕን ሰሜን ኣፍሪካን ብዝኸፍአ ደረጃ ይውስኽ ምህላው ዝጠቐሱ ተመራማሪ ቅድሚ ሕዚ ኣብ 1,000 ደቂ ኣንስትዮ ይምዝገብ ካብ ዝነበረ 175 ሞት ናብ 280 ምውሳኹ የረድእ ንኳታርን ሕብራት ዓረብ ኤምሬትን ሓዊሱ ኣብ 6 ሃገራት መጽናዕቲ ከም ዝተሳለጠ ዝገለጹ ኣብ ዩኒቨርሲቲ ኣሜሪካ ኣብ ካይሮ ተመራማራይ ካንሰር ዶክተር ሳንግስ ቹን ብደረጃ ተሓከምቲ መጠን ሞት ይውስኽ ምህላው ኣረዲኦም ንለውጢ ኩነታት ኣየር ስዒቦም ዝመጹ ብኽለትን ዋዕን ጠንቂ ሕማም ካንሰር ይኾኑ ምህላዎም ዘብርሁ ዶክተር ቹን ሃገራት ኣብ ምሕዋይ ሃፍቲ ተፈጥሮን ምንካይ ብኽለትን ክሰርሓ ምኽሪ ሓሳብ ከም ዘቕረቡ መረዳእታ ዩኒቨርሲቲ ካይሮ የመላኽት ይብል ጸብጻብ ገብረ እግዚአብሔር ሃይሉ ንሰዓት ዝሓረናዮም ሓጸርቲ ዜናታት ሰዓት ሳዚምና ልዋም ገብረ ኪዳን ምሳኹም ጸኒሐ ሰላም